سلام، تلفت واش طيبي في هاد السخانة؟ روح تشوفي هاد الفطور الصيفي الساهل. نبداو على بركة الله. هنايا كانت عندي شوية كبده، غسلتها كامل بالخل والملح. كي غسلتها، خليتها تقطر وجيت هنايا درتها في المقله، خليتها كامل عطاتني كاع السوائل تاعها. درت لها شوية زيت، درت ثوم مقطعه مربعات، درت هنايا شوية ملح، شوية كمون وفلفل كحل. هنايا نخلي فيها راهي تتقلى. هنايا صاي راهي طابت لي. درتها في طبسي، درت فوقها شوية معدنوس ودرت شوية زيت زيتون. هنايا جيت درت معكم la sauce tomate، درت شوية زيت وكنت déjà ربيت زوج حبات طماطم moyen صغار، درتهم يطيبوا، عطاولي كامل شوية داك الماء تاعهم. درت هنايا شوية ملح، شوية فلفل كحل ودرت شوية كمون وراني نقلي فيها. درت هنايا شوية ماء. كي طابت لي كامل جيت هنايا ميكسيتها وغادي ندير فيها شوية فلفله حمراء ونعاود نديرها تغلى غالية ونحطها في طبق التقديم. وهنايا كنت قليت حبيبه سلطة وهو الطبق تاعنا. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.